هلا بيكم هلا، نورتوا ديرتنا، البصرة بصرتنا. لك عامر، عامر، هاي خامس مرة تنزلنا بالمي، ادري سلاح في النيل جحنا. احمد. ها يابا، ها يابا. احمد. ها يابا. لك انت لو عندك ذره اخلاق تنزل رجلك وانت تحكي ابوك. ها يابا، شو تريد؟ ها شنو؟ قوم اضربني راشدي قوم. لا يابا، انت ابويا وطاعة الوالدين واجب. لا لا، ليش مستحي؟ قوم اضربني راشدي قوم. يابا حدد موقفك، لو باوع عليك لو باوع على الموبايل. لك ابني قوم شوف لك شغله بدال تفاهتك هاي. اهو يوميا نفس الاسطوانة يابا، شلون انتحر حتى ترتاح؟ احسن، التافهين ينقصون واحد. يابا انت عركاتك صار كلش هواي. اصلا انا بالقهوة يسموني الرجل ال silent. ومطعم البيتزا اللي خابرتهم البارحة دازيلي بس خبزه، وانت اصلا فاتح الكرتونه بالمقلوب. عادي، غلطه واعتذرت منهم. قصدك اعتذرت منها؟ ماكو فرق. لا اكو فرق. فرق بسيط. فرق هواية وكلش هواية همين. لك انت شو صاير جسر؟ يابا انا مقدر حرصك علي. مو صحيح. ما يخالف، خليني اقنع نفسي انت تريد مصلحتي. يعني انا ما اريد مصلحتك؟ يابا مو هيك، بس خليني اكمل لك الفكرة، اقصد ال story مالتك. يا story؟ اصلا انا ما نزل story اليوم. بغض النظر عن الفيسبوك مالتك اللي احنا ما ندري بيه، بس انا اقصد القصة. لك هي ال story نفسها القصة، بس فرق لغات. يابا اقصد الحكي اللي تريد تقوله. ها فهمت. الف مرة سامعه. اي كمل وبعدين. يعني من خلصت الحكي يلا بديت تركز؟ صار لك ساعة تقرش براسي سوالف وانا كنت تدري بيك تافه. من ورا اسئلتك ضاع مضمون السالفة. لك يا مضمون يا مضمون، اني من كنت بعمرك تعبت وشفت الضيم. لحظة لحظة لحظة، انت مو قلت كنا مرتاحين؟ اي كنا مرتاحين بس شفنا الضيم. يابا الله يخليك كافي تناقضات، اريد اكمل ال game، تقييم راح ينزل والله. وتقييم ابوك ما يهمك؟ لا يابا لا تقول هيك، تقييمك على راسي من فوق. لا صعدني كونكر. والله عرفتك، هاي دخلتك ابد مو مال نصيحة. لعد ما تلعبني من البداية، لو الا بالرزايد هاك العب لي. الا بالرزايد نسيت العباية. ابويا ما اقدر اسوي لك شيء.